بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي الأعزاء، لقد اجتمعنا هنا لغرض مهذب اليوم لإرساء الأساس لمسجد، لذا أدعوكم إلى نسيبكم في سبيل الله بقلب كريم وعقل سليم، ببناء بيت الله يستفيد منه الناس ويكون مسكننا الأخير تبعا نتيجة لذلك إن شاء الله. تذكروا أيها الإخوة الأعزاء، الذين يبنون مساجد هم الذين المؤمنون حقا. أمر الله تعالى في القرآن الكريم: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. فمن المتوقع أن يكون هؤلاء من الراشدين إن شاء الله وبإذن الله. بناء المسجد عمل من أعمال التقوى ويستحق أجرا إلهيا في المقابل، وليس هذا فقط، فكل من بنى مسجدا في هذا العالم المؤقت له بشرى من الرسول صلى الله عليه وسلم، فرواه عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه: من بنى مسجدا لله فبنى الله له بيتا في الجنة. إخواني الأعزاء والرفاق، إن القضية الكبرى التي جمعتنا هنا اليوم ليست سوى بناء مسجد، ومما لا شك فيه أن المساجد حيث أعلن وحدانية الله تعالى ورفع صوت القرآن الكريم ونقل الحديث الصحيح لمنفعة الأمة الإسلامية سيؤدي بالتأكيد إلى الصدقة المتواصلة. لذلك أرجو أن ترسلوا الحسنات لتثبت لكم خلاصكم الأبدي بالفوز برضا الله سبحانه وتعالى، وكل هذا سيضمن لك البركات الدائمة عليك وعلى عزيزك الراحل بعد أن لا تكون هناك بعد، بحسب وصية نبينا الغالي محمد صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، وولد صالح يدعو له. وأخيرا وليس آخرا، فلنسأل الله تعالى أن يصلح سلوكنا ويثبتنا على الدوام الصالحات. السلام عليكم.